اللهم اجعلنا من الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين. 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 اللهم اجعلنا من الصابرين والصادقين والقانتين والقانتين والمنفقين والمستغفرين. اللهم اجعلنا من الصابرين. اللهم اجعلنا من الصابرين والصادقين والقانتين والقانتين والمنفقين. اللهم اجعلنا من الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين. اللهم اجعلنا من الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمنفقين والمستغفرين. اللهم اجعلنا من الصابرين والصادقين والقانتين والقانتين والمنفقين والمستغفرين.